عشان نشوف. ارفع ايدك فوق. بص، والبنطلون البني ده بكام دلوقتي؟ بصور لي بقى علشان نشوف ال هبعت لك زباين بكام. بقول لك ده بكام ده؟ على فكره صحيح الازهري موجود عندك كده. تعالى اي حاجه معايا موجوده عندنا. طب هو ده اللي انا عايزاه بقى. قول لي بقى البنطلون البني بكام؟ عايزه ازهري بكام؟ 120. طب والقميص الاصفر اللي فيه ليه ابني؟ تشيرت. مثلا اولى ابتدائي. بص يعني قد بسم الله ما شاء الله ده. ماس 8 75. طب وريني كده الحاجه واشوف الخامه. كل الاسنان اللي لابسه من ماشي. بصي يا بلا، لو انا لسه هبعت لك ناس على فكره. اليافطه دي مكتوب فيها حاجه ما عنديش الا ماشي. الشكوى في الخامه تروجستر. بس هو نوعه ايه ده؟ لا ده صغير حبيبي. عندك بصي 6 8 10 خامته خفيفه قوي ده. بصي الشرقاوي بنطلون جينز كحلي. روح هتلاقي الازهار الاسود كله لابس. كحلي ماسمينة يا مدام. طب اخر كام ده؟ يعني ده مش ب 65؟ لا انا غير الشغل اللي بره. لا انا عايزه. بصي يعني دي مش هتوفر؟ 6 8 10 75 12 14 16 عايزه حاجه زي كده بس. طب هو ان كلهم واخدينه من عندي. طب انا عايزه النمره اللي اكبر من ده. ده 8. بص هو سابني اهو. ده مش بنات. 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 ده